هلا والله حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم عم تشوفوا هذا الفيديو. مثل ما بتعرفوا بتركيا صار زلزال مدمر، فلهالشي اليوم رح اسافر انا وياكم على منطقة اللي صار فيها الزلزال ونشوف بعيننا الاثار اللي صارت هنيك. وقبل لا نبدا هذا المقطع لا تنسوا تصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، وتحطوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا جر الجرس. الحمد لله وصلنا على عنتاب بخير، وهون السوق القديم. طبعا بالسوق القديم صاير شوية مشاكل، والحمد لله حاليا المشاكل خفت والامور بلشت ترجع على الطبيعي. وهون في جامع وقعان القبة تبعه مثل ما انتم شايفين، حسبنا الله ونعم الوكيل. بس هذيك الفوق هي المنارة وقعانة كأنه هون في اضرار، مسكرينه طبعا، ما حد، ممنوع حد يحسن يدخل. طبعا غازي عنتاب انا مدينة كثير بحبها، واول ما اجينا على تركيا من سوريا سكننا سنة ونص تقريبا بغازي عنتاب. وأذن العصر وهلا لازم نروح ونصلي. واخواتي كل شيء الا الصلاة، والله بكره ما بينفعك شيء غير الصلاة. اذا هلا انت عم بتشوف المقطع وقفه وروح صلي وارجع كمل. وحاليا صار وقت الغداء، بس قبل ما اروح اتغدى لازم اعرفكم على شخص اجى معي من السفر. السلام عليكم، حياكم الله. زرنا مدينة عنتاب، الحمد لله عنتاب بخير. هي متضررة أقل من أخواتها مرعش وأنطاكيا وباقي المدن المتضررة. نحن عشنا بعنتاب زمن جميل جدا سابقا قبل 8 سنوات. هلا عزمنا أبو عماد الحبيب على الغداء، حياكم الله. عن هذا الشخص اللي طلعته هو أبي، وهو مقدم برامج تلفزيونية تقريبا 7، هو دكتور جامعة وعنده قناة على اليوتيوب كمان هو بينشر عليها، فقناته تحت ال description، روحوا تابعوا. جوعانين بعد سفر طويل، واجينا هلا هون على عنتاب مطعم اسمه عوافي لناكل. اجينا على حديقة التلفريك، أكبر حديقة بعنتاب، وبالنسبة إلي أحلى حديقة بعنتاب. بيتنا القديم كان حنيكة بعيد بالطرف الثاني بعنتاب، يعني هون إلي ذكريات تقريبا من 7 سنين. حديقة هي تلفريك طبعا مايلة بسبب الزلزال مع الأسف، بس أحلى من هيك حديقة ما شفت، وكتير كبيرة. تحت في وادي وفي ألعاب وفي كتير شغلات، وعلى الطرف الثاني. والحمد لله بعد ما تغدينا بالحديقة اللي فرجيتكم إياها في ملعب، تمام؟ جينا أنا وأخوي، تعال أخوي أبي، جينا نلعب طابة هون، تمام؟ يلا روح، روح على ذاك الجول، لشوط عليك. اخواتي شوفوا لي على هالجول مدروس درس. عارضة مدروس درس رونالدو. اخوي كمان حارس، ها؟ انا يعني رجال ما كنت. طيب هلا تحدي من الجول للجول، انا حضرب عليه وهو حيضرب عليه. يلا جاهز؟ جول. يلا روح ضربتك شباب، لازم نصدها. ضرب. اخواتي المنظر اسطوري قسم بالله، طلعوا تحت نوادي. يلا ضرب. ها طلعت لبرا. يلا الضربة. هون اخي قال لي بده يضرب ضربة روبرتو كارلوس الشهيرة. يلا روح. اكبر شباب شوفوا لي هالضربة، استنوا انا كمان اضرب مثل روبرتو كارلوس. يلا روح شباب. روبرتو كارلوس ضربه هون من برا الاجر. شوف شلون بدها تلف بس. يو حرام ضربت فوق. هلا خلصنا رحلتنا بعنتاب وطالعين من عنتاب. ان شاء الله بكون قدمت لكم محتوى حلو وفيديو حلو. اذا وصلت لهون لا تنسى تحط like وتتابعني وتفعل زر الجرس. سلام. بما انه وصلت لهون وتسمعنا اغاني وانبسطنا، بدي اياك بس هيك وقف شوي وتتسمع على كلام الله. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.